حاجه غادي نبداو بها هما هاد لي كوسا نوار فيهم هاد لي موتيف دوري غزال هذا. كاينين دي زوطخ موتيف على هاد الشكل نيونين هادو ب 3,95€. ايه هذا غزال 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 فهاد لا كولور غري اون فيلور كبير ب 4,95€. كاينين هاد لي ريدو غزال هذا في لو بلو هاد لا كولور فيه 260 على 140. كاين في نوتر كولور في هاد لو غري حتى هويا في 140 على 260. بري ديالهم 12,95€. يجابو حتى هاد لي طابي فوسفورور. انا جو بريفير لو بلون كاين فهاد لا كولور هذا اي هذا واي سافا 7,49€ لهم 90 سنتيم. اي هاد لي كادر اللي كنت وريتكم لا ديرنيير فوا في لو نوار اي لو بلون دابا جابوهم في هذا جو سي با هاد لا كولور بحال بوا ناتوريل غزال هذا. اي كاينين حتى في هاد لو موديل ريكتانغولير على هاد الشكل غزال هاد لي 3 12,49€. زوين هذا. كاين حتى هاد لي بورت بوجي كيهز 10 ديال لي بوجي يجيو وسط لا طابل غزال في الدوري 3,49€. حتى هادو يلاه جابوهم سوسون دي ميغوار كبارين 55 سنتيم تبارك الله كبار في لو دوري. اي كاين حتى في لو نوار كوم فوالا لو نوار غزال كبارين هادو ب9,95€. جابو حتى هاد لي زيتاجير اللي كيلصقوا في الحيط على هاد الشكل غزالين فيهم 3 بياس صغار ب 98 سنتيم متوسط ب 1,88€. الكبير كاع ب 2,98€. لي 3,98€. نجيو على هاد الشكل غزالين. شوفوا معايا هاد لي طاجير شحال غزال زوين بحال هكايا بالنوار يجي على هاد الشكل غزال 6,49€. زوين. اي كاين حتى هاد البريزونطوار بيجو غزال نعلقوا فيه بحال هكا لي كوليي لي مونطر لي باك بوركوا با. كاين فهاد لا كولور في الدوري افيك ميغوار سي ترو جولي 4,95€. اي كاين حتى في لو نوار على هاد الشكل زويونين. اي جابوه حتى هاد الموديل في مي ميغوار افيك سوبور كيف كتشوفوا في لو نوار. هاهي جو فو مونطر كيفاش كتجي محطوطه بحال هكايا زوينه. بري ديالها 6,49€. جابوا دي فوتوفور جدادين على هاد الشكل كيف كتشوفوا كنديروا وسط منهم دي بوجي بحال هكايا كيجيو زوينين فيهم ديفيرون موتيف. كاين هذا اللي فيه دي فلور اخر اللي فيه مجرد 2,99€. ابري غادي نشوفوا هاد لانتيرن اللي فيه جوج غزال في البيض. وكاين حتى هاد الموديل الاخر بحال هكايا زوين تما فيهم جوج. الكبير 10€ والصغير ب8€. ابري بالي لو نوار في هذا الموديل حتى هو زوين صراحه. هادو يتحطوا غير سور ان طابي فوسفورور بحال هكا يجي غزال. ابري جابوا هاد لو سيت ديال لي كوطو فيهم 5 في هاد لو نوار من كبير حتى لصغير. البري ديالهم 8,95€. فوالا 8,95€. شوفوا معايا هاد لي ترموسا كافي في لو نوار ديال 1 لتر غزالين ب 7,95€. جابوا حتى هاد لي بورزالين فيهم لو كوفركل ديالهم كاين في لو برونز دوري اي لو نوار على هاد الشكل كيف كتشوفوا. كاين حتى الصغير ديالهم بحال هكايا زوينين هاد. انا جادور هاد لي فيغ لي بحال هكايا كيف كتشوفوا كيتسدوا بالايد وبيضين غزالين. هما يلا جابوهم ب 59 سنتيم الواحد. اي صافي جو فو مونطر الغيون كامل ديال لي فيغ اي لي بولي جابو كيف كتشوفوا كاينين شكلات فريمون زوينين
هادو بحال هادو ديال التيغ زاينين بانو 82 فيهم 6. هاد لو بون دونطري صراحة غزال زوين 27,96€. Après كاينين هاد لي كادر 9,96 با 15 et des galeries بحال هكايا في لو نوار اي لو بلون زوينين هادو كيهزو بزاف ديال لي فوتو 9,95€. Et هادو ce sont des photophores avec 4 bougies 4,99€. Et هادو avec une seule bougie €2.79. جابو حتى هاد دي باني تريسي على هاد الشكل كبيرة ب5,98€ وصغيرة ب3,49€. اي كاين هاد لوتر موديل هذا اون تيشو كيف كتشوفوا غزال كاين في لو نوار اي لو غري ب2,82€. اي كاين حتى هذا فيه الصغير والكبير في لو نوار لو غري اي لو بلو. الكبير ب2,99€ والصغير ب1,99€. اي جابو ان سيرفيس بحال هكايا فيه لي بول كبارين ديال لا سالاد ب1,92€. لي بول صغيورين على هاد الشكل صراحه زوينين بهاد لي موتيف تروبيكال هاداكشي غزال ب 72 سنتيم. اي جابو حتى لي فيغ ديالهم اي لي زاسيت هادو لي زاسيت زوين صراحه ان سيرفيس كومبلي ب 1,92€ ولي فيغ هما هادو ب 52 سنتيم. Et j'avoue, ce gaufrier là, c'est qui est deux gaufres de la marque Tristar. Prix d'Yalom 15,95€. جابو دي زيتاجير على هاد الشكل فيهم 57 على 23 كيف كتشوفوا فريمون زوينين تقال كاين في لو نوار اي في لو بلون ديالهم ب 4,95€. اي هذا هو البلون ديالو. Après, j'avoue ce LED avec support en plastique et la cloche d'Yalom en verre avec différents motifs qui que tu vois les skills. De 57 centimes. دي هاد لا بلانت ارتيفيسيال غزاله عجباتني ب2,79€. كبيره. كاينين دي زوساسيات غزالين على هادشي كيف كتشوفوا يلا جابوهم. هذا فلو روز ou bien le mauve, je sais pas c'est quelle couleur exactement. Et après deuxième modèle هو هذا اللي فيه بحال هكايا في البلو فيه هاد لي تروك في الجناب دايرين بهم بحال هكايا. وكاينه هاد لا كولور ميم موديل le jaune, ça c'est du jaune beige, voilà 1,29€. après كاينين هادو لي en cuir كاين في le marron le bleu 1,29€. وكاينين هادو لي simple et mon coup de cœur هما هاد لي بانيي لي 3 غزالين افيك بواني كيف كتشوفوا كاين الصغير المتوسط والكبير غزالين خفاف ورطيطبين ماشي تقالين. لو سيت دو 3 ب 10,47€. الصغيره كاع الصغيره ب2€، المتوسطه ب4€، الكبيره ب5€. شوفوا معايا هاد لا ديكو مورال غزاله في لودوري فيها هاد لي موتيف papillon, je sais pas واش كاينين des autres motifs واش كاين des autres couleurs. 3,99€. اي هادو ce sont des mini balls صغيورين transparents على هاد الشكل غزالين
مليونين بحال هكايا فيهم هاد لي موتيف. وكاين هاد البونبونيير حتى هويا غزال زويون. البونبونيير ب 99 سنتيم ملي ميني بون ب 62 سنتيم. ابري شوفوا هاد لي زاسيت حتى هما هي ترانسبارونط على هاد الشكل زوينين. البري ديالهم 42 سنتيم. وكاين حتى الموديل الاخر اللي بحال هكايا هادو كبر من لي زوطر ب 99 سنتيم. كاين الكبير ديالهم حتى هو هذا ب 1.77€. اي كيف ديما جو مونطخ الريون كامل باش تاخدو اون ايدي على اشنو كاين. صراحه كاينين لي زاسيات وبينات زوينين كيف كنقول دائما. شوفوا معايا هاد لو كاب لي جابو اي لاف كافي غزال. كاين فلو روج هذا سي دو غري و فلو مارون صراحه غزالين 89 سنتيم. Je vous montre le pot de fleurs gazelle, fleurs noires et fleurs blancs avec support en métal ب 6€ هذا c'est un diffuseur de parfum غزال ريحته فريمون زوينه وكيجي المنظر ديالو زوين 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 sur la table ب 4,95€. اي انفان لقيت هاد لي زاسيات في الكبار باسكو لا ديرنيير فوا خديتهم في الصغارين وما لقيت الكبار اللي هما هادو. الصغار ب 1,99€ والكبار 3,99€. فوالا كاين فيهم حتى الدوغي ما لقيتي دابا الدوغي. كاينين هادو سو سون دي فوتوفور فيهم لو فير لو بلو اي لو بلون فيهم هادوك لي موتيف دوري في الجنب زوينين 83 سنتيم. خير رجعوا جابو دي غلوب تيرستر على هاد الشكل زوينين هادو بور لي زونفون سون ايدوكاتيف 2,99€. Et هاد la carapace décorative على هاد الشكل avec support en métal كتجي بحال هكايا محطوطه فوق دي موب 3,99€. الفيديو ديالي غادي يتسالي هنايا. نتلاقاو مره اخرى ان شاء الله فيديو جديده في دويره اخرى في اكسيون. بسلامه.